بعد قضيته بمواجهة الجيش اللبناني، فضل شاكر متهم بالسرقة. إليكم التفاصيل. أثار الفنان التونسي محمد الجبالي الجدل بعد اتهامه الفنان اللبناني فضل شاكر بسرقة لحن أغنيته. وظهر الجبالي في مقطع فيديو عبر صفحته الشخصية على إنستغرام، ظهر فيه وهو يغني مقطعاً من عمله الشهير خليني بجنبك، مؤكداً وجود تشابه كبير بين لحنها ولحن أغنية إلا وأنا معاك لفضل شاكر. كما ظهر الفنان التونسي وهو يردد أغنيته الشهيرة خليني بجنبك، ملمحاً إلى وجود تشابه كبير بين لحن الأغنية التي قدمها قبل أشهر على طريقة الدويتو مع الفنانة نجاة عطية، ولحن إلا وأنا معاك للنجم فضل شاكر، وهو ما تفاعل معه الجمهور بشكل واسع، وانقسمت التعليقات بين من رأى أن تشابه كبير بين اللحنين، وبين من دافع عن شاكر على اعتبار أن الموسيقى قريبة في الآزمة ولكنه تختلف لناحية التوزيع واللحن. ووجه الجبالي اتهاما مباشرا لشاكر باقتباس اللحن من عمله الذي قدمه قبل أشهر مع الفنانة نجاة عطية، وانقسمت التعليقات بين من رأى أن التشابه كبير وبين من دافع عن فضل شاكر. وأغنية فضل من كلمات وألحان جمانة جمال وتوزيع موسيقى حسام الصعبي، وقد حصدت نسبة مشاهدة عالية، أصبحت من الأغاني الأكثر تداولاً على مواقع التواصل الاجتماعي. وكان فضل شاكر قد أطلق الأغنية وحقق خلالها نجاحاً كبيراً في منصات التواصل الاجتماعي، وتمكن من استعادة مكانته في الساحة الفنية من خلال هذه الأغنية، وذلك بعد غياب سنوات بسبب حكم غيابي بحقه في لبنان.